قوم يا جاموسه افتح الباب. اكيد حد من رجالتك. روح انت. شوال نايم كانت الكلبله دي اللي على عينيك مش فالحه الا في النوم. خلاص يا طوري اللي على الباب. هو انا ايه يا عم؟ نايم فين؟ في ايه؟ على فكره يا بابلو الرجاله تحت زي الرز، واقسم بالله ما هتخرج منها سليم المره دي. قصدك العيال هلس اللي كانوا تحت؟ دول راحوا يلحقوا الحصه الاولى. انا ما بقتش اخاف منك، ما بقتش اخاف منك يا بابلو. طب اسلم طولك يا رحوم. في ايه يا زيتون؟ راوية مشابك تعملي هنا يا بيت؟ لا ما انا خلاص بطلت. عشان ده استنيت الغزيكه تنضف لك. خش يا بنت جوه، خش يا بنت جوه، ما تجيش غير لما اندهلك. لا مسيطر يا امشي يا سيبابلو. سيبابلو تصدق البنت طلعت بتفهم اكتر منك. خش. تحب استناك؟ لا خلاص نهينا وانتهينا. خش كل حاجتك واتكلي على الله. خش يا بنت. أمي ما عدا لك يا بابا. حياة أمي ما عدا لك يا بابا. يا حسن قول لي في إيه يا حسن؟ يا ستي استني. طب فهمني في إيه؟ اصبري. يا اسطى أبو قادر. يا معلم شربيني. اطلعي يا مدوحة كله يحضر. اللي سبتوه يطرد واحد منكم أهو. بيزحف على بطنه. خايفين من ايه؟ البلد دي فيها قانون وليها حكومه، ما تخلوش حد يجي عليكم. واللي يدوسلكوا على طرف ما تحلهوش. راجل من ظهر راجل يا بابلو. ام حسن. نعم. خد حقك منه. حقي عند ربنا يا ابني. وربنا ما بيرضاش بالظلم يا حسن. يا ستي والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أنا هحلك بس عشانهم. ملمحش وشك تاني. أوه. ماشي يا بابا. مش خلصانة يا بابلو. مش هتخلص معايا يا بابلو. والأيام بينا. ربنا يخليك لينا يا بابلو.